أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب عليه القدر العظيم الجاه وعلى آله وأصحابه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملجأ المحرومين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملجأ المحرومين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا غياث المستغيثين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا راحة المكروبين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أمان الخائفين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نور قلوب المحبوبين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا نور قلوب المحبين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب الحبيب عليه القدر العظيم الجاه وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب عليه القدر العظيم الجاه وعلى آله وأصحابه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملجأ المحرومين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملجأ المحرومين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا غياث المستغيثين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا راحة المكروبين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أمان الخائفين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نور قلوب المحبوبين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا نور قلوب المحبين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب الحبيب عليه القدر العظيم الجاه
وعلى آله وأصحابه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب عليه القدر العظيم الجاه وعلى آله وأصحابه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملجأ المحرومين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملجأ المحرومين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا غياث المستغيثين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا راحة المكروبين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أمان الخائفين